السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما كتشوفوا TK Debiker كيلوح انه الحمد لله بن نسنس مازال حي وعلى قيد الحياة، وهذا راه الصديق ديالو حقيقي وما غيكذبش. يلا لاح 4 سوايع قال لكم كره دارهم، مشاو ديبلاصو عنده ولقاوه حي. وهنا كان ثاني اخبار كتروج انه واحد الانستغرام اللي هو هذا كتشوفوا قدامكم بن نسنس واحد اللي ماشي هو الانستغرام ديالو، قال لكم كره مشى ليه الانستغرام الاول، والعلم عند الله واش ديالو ولا لا. ولذا نتمنى هاد الاخبار تكون صحيحه. وانا بعدا انا TK Debiker دريس كيقول اخبار صحيحه وانا تنثق في هاد السيد هذا، ماشي داك اللي باغي يطلع la page ولا باغي يلعب. وقال لك ان شاء الله غادي يخرج بمعلومات بالنسبه، ان شاء الله غيدير لكم فيديوهات، يعني بلا ما تخافوا. الحمد لله، ونتمنى بنسنس يكون بخير. واللي شفتوا هاد الفيديو بارطاجيو باش تكون شوية الايجابيه، ما يبقاش داك pessimiste بزاف. كنبغيكم كاملين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.